يا سادة يا مادة، حكايتنا اليوم من قلب المدينة العتيقة، من ريحة الجلد والعنبر والياسمين. في زمان البيات، يعني زمن الحكام السابقين، وبالضبط في سوق البلغجية، يعني سوق صناع الأحذية. الدنيا كانت ليل والناس نيام، السوق فارغ والقناديل مطفية، إلا دكان واحد، دكان صغير ضاوي بشمعة يتيمة. في وسط الدكان هذا كان قاعد عم عمار، راجل كبير في العمر، شعره أبيض كيما القطن ووجهه منور بنور الرضا. عم عمار كان إسكافي، يعني صانع أحذية، لكنه مش أي إسكافي. الناس ترقد وهو يسهر، يشد قطعة الجلد في يده كأنها قطعة حرير، يقصها بمقصه القديم، تشك تشك تشك، ويخيطها بالإبرة والخيط بكل حب وصبر. ما كانش يصنع مجرد بلغة، يعني حذاء تقليدي، كان يصنع في راحة البال للناس التعبانة. دكانه كان بسيط، حيطانه معبية بجلود ملونة، أحمر وأصفر وأخضر. ريحة الجلد الطبيعي تعبي المكان، ومع كل دقة مطرقة خفيفة، طق طق طق، كان عم عمار يدندن بصوت خافت، يغني للقمر ويغني للنجوم. رغم فقره ورغم إنه عشاه كان كسرة خبز وزيت، لكنه عم عمار كان أسعد واحد في المدينة. عمره لا شكاه وعمره لا بكاه. كان عنده يقين إنه كل غرزة يخيطها باش تمشي صاحبها في طريق الخير. لكنه اللي ما يعرفوش عم عمار إنه الليلة هذه باش يزوروا ضيف غريب، ضيف باش يقلب حياته راس على عقب. زاد الليل ظلام وسكت الحس في المدينة، ما بقى يتسمع كان صوت الريح يصفر بين الزنقات، وصوت قطرات نداء طاحت من ورقة ياسمينة. فجأة اسمع عم عمار خطوات ثقيلة قربت من باب الدكان ووقفت. ارفع عم عمار راسه ونزل نظارته شوية. شكون يا تراه يجي في هالليل؟ اتحل الباب بشوية وتخل راجل طويل وعريض المنكبين، كان لابس برنوس أو عباءة صوف أبيض غالي، ومغطي وجهه بلثام ما يبان منه كان عينيه، عينين كحل لكن معبيات بحزن كبير، حزن يوزن جبال. وقف الضيف في وسط الدكان، الظل متاعه غطى على ضوء الشمعة. قال بصوت رخيم وهادي: السلام عليكم يا صانع الأحذية. وقف عم عمار باحترام، رغم انه ما يعرفوش، لكن هيبة الراجل فرضت نفسها. وعليكم السلام يا سيدي، مرحبا بيك في دكان الزوالي الفقير، تفضل استريح، الدار دارك. قعد الضيف على كرسي خشب صغير، تلفت يمين ويسار، شاف الجلود وشاف البلغات المصفوفة وشاف وجه عم عمار المبتسم. استغرب وسأله: يا عم عمار،
الناس نيام وترتاح، وانت ساهر تخدم على ضوء شمعة، ومع هذا شايف في وجهك فرحة عمري ما شفتها في قصور الملوك. شنو السر؟ قل لي بربك. اضحك عم عمار ضحكة خفيفة ورجع الإبرة في الجلد وقال: يا سيدي، السر مش في المكان ولا في الزمان، السر في القلب. أنا ما نخدمش باش نجمع ذهب، أنا نخدم باش نصنع راحة لساقين الناس، ومادام نيتي صافية ربي زارع الفرحة في قلبي كيما الزرع في الأرض. اسكت الضيف كأنه الكلام المس جرح قديم عنده، تنهد تنهيدة طويلة خلات الشمعة ترشف، وقال: يا عم عمار، لو كان الراحة تتباع راني شريتها بكل مالي. أنا عندي طلب وما ظنيتك تردني خايب. زعما شكون هالضيف وشنو هو طلبه العجيب؟ مد الضيف يده تحت البرنوس وخرج سرة معبية، حطها على الطاولة الخشب. الكيس كان ثقيل وصوته لما لمس الخشب كان صوت ذهب. حل الضيف الكيس المع الذهب الأصفر تحت ضوء الشمعة الخافت، لكن عم عمار ما رمشتش عينه ولا اهتم بالمال اللي قدامه، بقى يغزر لعينين الضيف مباشرة. تكلم الضيف وقال: يا عم عمار، هذا مال كثير يكفيك ويكفي أولادك، مطالب منك كان حاجة واحدة. سمعت الناس يقولوا إنه يديك فيها سر، وإنه صبابتك تنحي التعب وتفرح القلب. سكت شوية وكمل بصوت مكسور: أنا يا عم عمار عندي سنين ما ذقت النوم، رجلي وجعوني من المشي في قاعات الرخام ومن طول الوقوف في مجالس الكلام. نحبك تصنع لي صباط، موش للزينة ولا للتباهي، نحب صباط كيف نلبسه نحس روحي نمشي على الغيم، نحب نرجع نرقد وأنا مطمئن. تبسم عم عمار ابتسامة العارف ودف كيس الذهب بشوية الغادي وقال بهدوء: يا ولدي، الراحة ما تتشراش بالذهب، الذهب بارد والجلد دافي، وأنا ما نصنعش بالسحر، أنا نصنع بالمحبة. لكن مادام قصدت بابي وشكيت همك، أنا قبلت نخدم ليك هالصباط، لكن عندي شرط واحد. استغرب الضيف: تشرط على مولى المال؟ أؤمر يا عم عمار، شنو شرطك؟ قام عم عمار وجاب ورقة وقلم فحم وقال: شرطي إنك تجي كل ليلة في نفس الوقت، تقعد بحذايا هوني لين يوفى الصباط، خاطر المقاس اللي حاجتي بيه موش مقاس ساقك، مقاس صبرك. وافق الضيف براسه، وبدأت الرحلة العجيبة بين الشيخ الفقير والأمير الحزين. قام عم عمار من بلاصته ومشى بخطوات بطيئة لركنة في آخر الدكان. غادي كان فما صندوق خشب قديم منقوش بنقشات أندلسية ومغطي بغبار الزمان. مسح الغبار بيده الحنينة وفتح الصندوق بهدوء. فاحت في الدكان ريحة طيبة، ريحة المسك والعنبر. مد يده داخل الصندوق وخرج لفة قماش ملفوفة بعناية. رجع للطاولة وحط اللفة قدام الضيف. بدا يحل في القماش طبقة ورا طبقة لين ظهرت قطعة جلد لونها أبيض كيما الحليب وناعمة كيما الحرير. شهق الضيف من جمال المنظر، عمره ما شاف جلد بهالصفاء وهالنعومة.
حتى في قصور الملوك ما رات عينه كيفه. اتكلم عم عمار وهو يمسد على الجلد وقال: شوف يا سيدي، هالقطعة خبيتها عندي سنين، كنت نستنى في صاحب النصيب. هذا جلد الغزال الصحراوي، دبغته بماء الورد ودهنته بزيت الزيتون الصافي. كل يوم كنت نجبده ونحكي معاه لين شرب الهدوء ولا أرق من نسمة الصيف. مد يده الضيف والمس الجلد بطرف صبعه، حس برعشة خفيفة. الجلد كان دافي كأنه فيه روح. قال الضيف بانبهار: كيفاش يا عم عمار، هذا جلد ولا حرير؟ عمري ما لمست حاجة هكا. ابتسم عم عمار وقال: هذا يا بني جلد مخدوم بالمحبة، والحاجة اللي تتخدم بالقلب توصل للقلب. توكلنا على ربي بدينا الخدمة. ومسك المقص القديم وبدا يفصل بكل دقة وتركيز. ساد السكوت في الدكان الصغير، ما كان يتسمع غير صوت أنفاس هادية، وصوت المقص يمشي في الجلد كيما يمشي القارب في الماء، حركة موزونة ودقيقة. الضيف كان يتبع بعينيه كل حركة، مبهور كيفاش يدين عم عمار المجعدة تتحرك بخفة شاب صغير، كأنه حافظ طريقه في الجلد غمض عين. بعد مدة اتكلم الضيف بصوت واطي بش ما يقطعش التركيز: يا عم عمار، شعرك شاب وظهرك مال، ما تعبتش من هالقعدة ومن ريحة الجلد كل ليلة؟ الناس في سنك يرتاحوا. وقف عم عمار المقص لحظة ورفع راسه وابتسم ابتسامة صافية وقال: يا سيدي، التعب موش في اليدين، التعب في الراس. لما تحب حاجة وتعطيها من روحك تولي هي تعطيك القوة. أنا لما نشد الجلد والإبرة ننسى الدنيا وما فيها، نحس روحي نسبح في بحر من الهدوء. رجع يقص في الجلد وكمل كلامه: كل قصة مقص هي كلمة طيبة، وكل غرزة خيط هي دعاء بالخير لمولى الصباط. هذاك علاش اللي يلبس خدمتي يرتاح، خاطر مخدومة بالنية قبل الحرفة. سرح الضيف في كلام الشيخ وحس إنه الكلام هذا دوالي قلبه المهموم. بدا يحس بالنعاس يداعب جخونه لأول مرة من سنين في حضرة صانع الفرح. ومرت الليالي ليلة ورا ليلة، وفي كل ليلة يرجع الضيف الغريب الدكان عم عمار، يجي في نفس الوقت كيما الوعد، لكن حاله بدا يتبدل شوية بشوية. في الليالي الأولى كان الضيف يجي مهموم، يقعد على الكرسي وعينيه معلقة في السقف، يستنى في الصبات يحضر بفارغ الصبر. لكن مع مرور الوقت ومع سحر الهدوء في الدكان بدات الملامح ترتخى والأكتاف تنزل. عم عمار ما كانش يزرب، كان يخدم برتم واحد موزون وهادي، ياخو الخيط المشموع ويدخله في عين الإبرة، ويبدأ يخيط طرف الجلد الأبيض مع النعل الخشبي. الإبرة تدخل والإبرة تخرج، حركة تتعاود مرة واثنين وعشرة ومية. كل غرزة كانت تاخو وقتها وحقها. عم عمار كان يقول في سره مع كل غرزة: يا رب اشفي صاحقها، يا رب ريح باله. وفي ليلة من الليالي جاب الضيف معاه براد
تاي بالنعناع. ريحة النعناع الطري خلطت مع ريحة الجلد والمسك. صب كاس لعم عمار وكاس لروحه، ومن غير ولا كلمة شربوا التاي السخون. بعد ما كمل خياطة الجلد بدأ عم عمار في المرحلة الأهم، التطريز. جبد كبة خيط ذهب خالص، خيط رقيق كيما شعاع الشمس، وبدأ يرسم بالإبرة زخارف ووردات صغيرة على وجه الصباط. دقة عجيبة تحتاج نفس طويل وبال واسع. الضيف كان يشوف في الخيط الذهبي كيفاش يلمع ويدور بين صوابع الشيخ، يدور ويدور ويدور، ومع كل دورة عينين الضيف تثقال أكثر، لين في الأخير اسند راسه على الحيط الخشبي وغمض عينيه ونام. نام الضيف وهو قاعد في دكان صانع الأحذية لأول مرة من سنين طويلة. نام نوم الطفل الصغير، وعم عمار ما وقفش الخدمة، كمل يطرز في صمت وهو فرحان، خاطر عرف إنه الدواء بدا يعطي مفعوله أقبل حتى ما يلبس الصباط. مر الوقت وبدا الليل يلم طرافه، ومن شقوق الباب الخشب بدا يدخل ضوء أزرق خفيف، ضوء الفجر. الشمعة اللي كانت منورة الدكان ذابت وخلصت، وما بقى منها كان فتيلة صغيرة ترعش. في اللحظة هذه قص عم عمار آخر خيط، تك، ونفخ على الجلد باش يطير الغبار، ومسح وجهه بكم جبته وتنهد تنهيدة الرضا. الصباط حضر وكمل وزينه كمل. حط عم عمار الصباط على الطاولة بهدوء ومشى جهة الضيف النائم. حط يده الخشنة على كتفه بحنان وهزه بشوية. يا سيدي، يا بني، قوم، الصباح طلع. فتح الضيف عينيه بصعوبة، كان مستغرب كيفاش رقد هالرقدة الكل، كيفاش غمض عينه وما حسش بالوقت. حس جسمه خفيف وراسه صافي كأنه تولد من جديد. تمدد في بلاصته وسمع صوت عظامه تتطرطق من الراحة. تلفت العم عمار وقال بصوت كله نوم: صباح الخير يا عم عمار، أنا رقدت بالحق ولا كنت نحلم؟ ضحك عم عمار وقال: رقدت نومة أهل الكهف يا سيدي، وهذا دليل خير، أما دواك هاهو حضر. وأشر بيده للطاولة. غادي كان الصباط يلمع تحت ضوء الفجر، كان لونه أبيض كيما الياسمين ومطرز بخيط الذهب، رسمات ورق زيتون داير على الحواشي. شكله بسيط لكن فيه هيبة ملكية. قام الضيف ومشى حافي على الخشب، قرب من الصباط ولمسه. الجلد كان طري، طري برشا كأنه عجينة. قعد على الكرسي ودخل رجله اليمين. دخلت الرجل بسهولة كأنها تتزحلق في الماء، وبعد دخل رجله اليسار. وقتها وقع السحر الحقيقي. الضيف غمض عينيه ورجع راسه التالي. ما حسش أنه لابس صباط، حس كأنه لابس غيمة، حس كأنه واقف على حشيش مندي في الربيع. برودة خفيفة مع دفء خفي، شعور بالاحتواء. الصباط كان مفصل على قد ساقه بالضبط، لا يزيد ولا ينقص. وقف الضيف على ساقيه ومشى خطوة واثنين وسط الدكان. ما كانش فما صوت طق طق كيما صبابة الملوك. المشية كانت ساكتة ناعمة، كل خطوة كانت تمسد باطن قدمه. اتلفت العم عمار والدموع تلمع في عينيه وقال كلمة واحدة برك: رحمة. كلمة خرجت من القلب،
رحم على والديك يا عم عمار. وقف الضيف في وسط الدكان وعينيه معبية بدموع الفرح. ما كانش مصدق إنه قطعة جلد وخيط تنحي تعب سنين. حس كأنه رجعت له روح الشباب. اتلفت لعم عمار اللي كان واقف متكي على الطاولة، وجهه تعبان مسهر لكنه مبتسم. قرب منه الضيف بخطوات ثابتة ومد يده لوجهه ونحى اللثام اللي كان مغطيه طول الليالي اللي فاتت. ظهر وجه راجل ذو هيبة، لحية سودة مخالطة بالشيب وعينين حادة كيما الصقر. عم عمار عرفه طول، هذا مش تاجر ولا غريب، هذا حمودة باشا بي تونس حاكم البلاد. خاف عم عمار شوية وحب ينحني يبوس يد الباي، لكن الباي شده من كتفه بقوة ومنعه وقال بصوت كله تواضع: لا يا عم عمار، لا تنحني العبد كيفك كيفه، أنت اللي تستاهل تتباس يديك. يديك هذه صنعت لي الراحة اللي عجزوا عنها أطباء القصر. سكت الباي شوية وهو يشوف في يدين الشايب المجعدة وكمل كلامه: أنا عمري ما حسيت بالذل قدام المال، لكن اليوم حسيت روحي فقير قدام صنعتك. قل لي يا الشيخ، شنو تحب جزاء؟ تحب ذهب؟ تحب أرض؟ تحب قصر؟ اطلب وتمنى، خزائن الدولة مفتوحة ليك. ابتسم عم عمار ابتسامة الرضا اللي ما تتشراش، ورجع نظارته لمكانها وقال: يا سيدي الباي، بارك الله في مالك وفي ملكك. أنا راجل كبير وما بقالي في العمر قد ما فات. الذهب يثقل الجيب والقصور تثقل الحساب يوم الحساب. أنا ما نحب شيء. استغرب الباي أكثر وأكثر. معقولة؟ ترفض عطاء السلطان؟ باهي، إذا ما تحبش لروحك اطلب لأولادك. اتنهد عم عمار وشاف للصباط في ساق الباي وقال: يا سيدي، طلبي وحيد وصغير، كل ما تلبس هالصباط وتمشي بيه في ممرات القصر وتحس بالراحة في ساقك، تتذكر الناس الحافية، تفكر الناس اللي تمشي على الشوك باش تجيب لقمة العيش، وخلي خطوتك خطوة عدل وخطوة رحمة. هذاك هو جزائي وهذاك هو ذهبي. دمعت عين الباي وحس برعشة في قلبه. عمره ما سمع كلام كيما هكا، كلام بسيط لكن أوزن من جبال الذهب. قرب من عم عمار وباسه على راسه بوسة ابن لبوه وقال: وعد الحر دين يا عم عمار، وعد عليا كل خطوة بهالصباط باش تكون خطوة خير لتونس الكل. خرج الباي من الدكان وخلى كيس الذهب فوق الطاولة من غير ما يشاور. خرج يمشي في زقاق المدينة وهامة راسه مرفوعة، مش بالكبر لكن بالراحة. وعم عمار قعد وحده يشوف في خطوات الباي تبعد ويدعي له بالخير، وهو حامد ربي على نعمة القناعة. خرج الباي من زقاق البلغجية والشمس بدات تفرش خيوطها الذهبية على حيطان المدينة البيضاء. المدينة كانت ما زالت ناعسة تتجبد كيما القطوسة في الصباح. العادة الباي ما يمشيش على ساقيه، العادة يركب في كروسة مجرورة ب4 خيول، والحراس يدزوا الناس ويعيطوا لفتح الطريق. لكن اليوم شيء آخر صار. الباي مشى وحده خطوة وراه خطوة. الصباط الأبيض المطرز كان ينزل على الحجر البارد بحنان، ما كانش يعمل حس، كان كيما النسمة
اللي تمر بين الشجر. الحراس اللي كانوا يستناوا في آخر النهج تصدموا كي شافوا سيدهم جاي ماشي، وجههم مور ومبتسم، لا عبوسة ولا غش. ركضوا ليه خايفين: يا سيدي وين الكروسة؟ تعبت نفسك. أشر ليهم الباي بيده بهدوء وقال: خلوا الكروسة ترتاح وخلوا الخيل ترتاح. اليوم نحب نمشي بين الناس، نحب نسمع صوت المدينة. ومشى الباي في السوق اللي بدا يحل بيبانه. ريحة القهوة العربي بدأت تفوح من دكان عم صالح، ريحة الخبز الطابونة السخون طالعة من الكوشة، صوت المطارق بدا يصحى، طق طق طق. الناس في البداية ما عرفوش الباي، خاطر عمرهم ما شافوه من غير موكب. لكن لما شافوا الصباط العجيب والقماش الغالي عرفوه. خافوا في اللحظة الأولى وسكتوا، الكل هبط راسه ووقفوا يرعش، خايفين من حكم جاير ولا غضبة سلطان. لكن الباي تفكر كلام عم عمار: كل ما تحس بالراحة تفكر الناس الحافية. حس بنعومة الجلد تحت ساقيه، فابتسم لخباز كان واقف يمسح في عرقه وقال له: صباح الخير يا راجل يا طيب، ريحة خبزك ترد الروح. الخباز تجمد في بلاصته من الدهشة، وبعد رد بصوت مرعوش: صباح الورد يا سيدي. كمل الباي طريقه، سلم على بائع النعناع ومسح على راس طفل صغير كان يجري. كل خطوة كانت تزرع الأمان، بدل الخوف. الناس بدأت تتهامس: شفتوا الباي؟ شفتوا وجهه؟ يا ترى شنو صار؟ كأنه نزلت عليه السكينة من السماء. وصل الباي لباب القصر العالي، الباب اللي كان ديما مسكر ومخيف. أمر الحراس يفتحوه على مصراعيه، ودخل يمشي على الرخام البارد. لكن هالمرة ما حسش بالبرودة، خاطر دفء صنعة عم عمار كان محاوط ساقيه. قعد على عرشه، والأول مرة ما حسش بثقل التاج على راسه. طلب من الوزير يجيب له المظالم القديمة، الوراق اللي كانت مركومة ومنسية، وبدأ يقرأ ويحكم بالعدل وبالرحمة. ومع كل حكم يخرجه كان يحرك صوابعه داخل الصباط ويتذكر: خلي خطوتك خطوة رحمة. الخبر انتشر في المملكة كيما ريحة المسك. الباي تبدل، الباي ولا رحيم. وما كان حد يعرف السر غير شخص واحد، شيخ كبير قاعد في دكانه الصغير يشرب في كاس تاي ويخيط في بلغة قديمة، وموش منتظر لا جزاء ولا شكورا. دارت الأيام ودار العام، الصيف مشى وجا الخريف بريحه الباردة. أوراق الشجيرة الصفراء غطت أرضية المدينة العتيقة، وبعده جا الشتاء بمطره ورعده. الباي منساش عم عمار، كان كل مدة يبعث له هدية مع الحراس، مرة صوف، مرة حطب للتدفئة، مرة مأكولات. لكن الحراس كانوا ديما يرجعوا بالهدايا كيما هو، ويقولوا للسلطان: يا سيدي، الشيخ يقول الخير موجود والحمد لله. وفي ليلة من ليالي الشتاء الباردة، الريح كانت تصفر في الزنقات: هو هو. الباي حس بقبضه في قلبه، حس إنه لازم يمشي لدكان البلغجية توا. لبس برنوسه الدافي ولبس الصباط المسحور وخرج تحت المطر. وصل للدكان، لكن هالمرة ما كانش فما ضوء شمعة من تحت الباب. الدنيا كانت ظلام دامس،
وصوت المطرقة الخفيف طق طق كان غايب، ما فما كان صوت المطر يضرب على الخشب القديم. قرب الباي من الباب ودق دقة خفيفة: يا عم عمار، يا عم عمار. ما جاوبوا حد. زاد دق مرة أخرى أقوى شوية، لكن السكوت كان هو الجواب الوحيد. دف الباب بيده، تحل الباب وعمل صوت طويل: زيت. دخل الباي للدكان وشعل قنديل كان معاه، وقف في الوسط وتلفت يمين ويسار. المكان كان بارد، بارد برشا. الكرسي الخشبي الصغير كان فارغ، المقص القديم محطوط بنظام فوق الطاولة، الإبرة مغروزة في قطعة جلد كأنها تستنى في يد صاحبها. لكن صاحبها رحل في صمت، كيما عاش في صمت. عم عمار ما كانش موجود، لكن ريحته كانت مالية المكان، ريحة المسك والجلد وريحة الطيبة. لقى الباي ورقة صغيرة مطوية تحت المقص، مكتوب فيها بخط مرتعش: الأمانة وصلت والرحلة وفات، الذهب اللي خليته فرقته على الأيتام من زمان، وداعا يا صاحب الخطوة الرحيمة. طاحت الورقة من يد الباي وقعد على كرسي عم عمار. حس بحزن كبير، لكن مش حزن البكاء، حزن الوداع. اتمنى لو لحق عليه، لو شافه مرة أخيرة، لكن الموت حق والفراق مكتوب. قعد الباي ساعة كاملة في الدكان المظلم، يسمع في صوت المطر لبرا، ويشوف في خيالات الذكريات كيفاش دخل هوني مهموم وخرج مشفي. عرف إنه عم عمار مشى لربه، لكن خلى وراه سر باش يبقى حي مادام الصباط يمشي على الأرض. خرج الباي من الدكان وسكر الباب بشوية كأنه خايف يوقظ نايم. علق قفل كبير على الباب وقرر قرار: الدكان هذا عمره ما يتباع وعمره ما يتشراه، هذا مكان مقدس، مكان صانع الفرح. ورجع للقصر تحت المطر، يمشي بخطوات ثابتة والصباط يحميه من البرد ومن الوحشة. رجع الباي للقصر الكبير. المطر كانت وقفت والسحاب بدا يتفرق، لكن البرد كان مازال يسكن الحيطان. دخل الباي من الباب العالي. الحراس انحناولوا في صمت، ما حبش يحكي مع حد وما حبش حد يمشي وراه. أشر لهم بيده: خليوني وحدي الليلة. وبدا يمشي في الممرات الطويلة، الممرات اللي ما توفاش لا تنتهي. الأرضية كانت رخام أبيض يلمع تحت ضوء القناديل. في العادة صوت مشية الباي كان يعبي القصر ضجيج، لكن اليوم المشية كانت كيما مشية الطيف، خطوة ورا خطوة. الصباط المسحور كان يعزل بينه وبين قسوة الرخام، يحس بطراوة غريبة تحت ساقيه. كل ما يحط ساقه يحس كأنه إيد عم عمار تمسح على قلبه، تقول له: اهدى، ارتاح، الدنيا ثانية. تعدى الباي قدام المرايا الكبيرة المذهبة، وقف لحظة وشاف لروحه. شاف التاج فوق راسه يلمع بالأحجار الكريمة، وشاف العباية المطرزة بالحرير، وشاف الصباط الأبيض البسيط في ساقيه. حس إنه التاج ثقيل برشا، يوزن قناطر من الهم والمسؤولية. أما الصباط كان خفيف كيما الريشة. فهم وقتها أنه قيمة الإنسان موش في اللي يحطه فوق راسه، قيمة الإنسان في اللي يمشي بيه في طريق الحق. كمل المشي، وصل لغرفة النوم الملكية. الغرفة كانت واسعة وسقفها عالي، الفراش مصنوع من ريش النعام والأغطية من حرير دمشقي. لكن الباي مرقدش طول، اقعد على طرف السرير، والقصر كله غارق في السكوت.
ما يتسمع كان صوت دقات قلبه الهادية. نحى الصباط من ساقه اليمين بشوية وحطه قدامه على الزربية السجادة، ونحى الفردة اليسار وحطها بجنب أختها. أقعد يتأمل فيهم، يشوف في الخيط الذهبي كيفاش مخدوم بدقة، يتخيل في صوابع عم عمار وهي تتحرك في الليالي اللي فاتت، يتذكر في كل كلمة قالها الشيخ: الراحة ما تتشراش بالمال، خلي خطوتك خطوة رحمة. دموعه نزلت مرة أخرى، لكن هالمرة دموع شكر، شكر لله اللي بعث له هالراجل في طريقه. حس الباي إنه موش وحيد في القصر، حس إنه روح عم عمار ساكنة في كل ركن من أركان الصباط، تحرس فيه وتونس في وحدته. طلع الصباح وشرقت الشمس على قباب القصر. فتح الباي عينيه على صوت العصافير في الحديقة، حس براحة في جسمه ما حسهاش من زمان طويل. نزل ساقيه من على السرير ولبس الصباط الأبيض وخرج لمجلس الحكم. المجلس كان معبي بالناس، وزراء وتجار وعامة الشعب. الكل كانوا خايفين وساكتين يستناوا في حمودة باشا القديم، اللي كان سريع الغضب، اللي كان حكمه كيما السيف، يقص وما يرحمش. دخل الباي للقاعة الكبرى، خطوته كانت رزينة وهادية، ما سمعوش صوت طقطق العادة، شافوه يمشي كأنه يطير فوق الرخام. اقعد على العرش المرتفع وحط ساقيه بثبات على الأرض، حس بنعومة الجلد تحضن قدمه، وتفكر كلمة عم عمار، قال: خلي خطوتك خطوة عدل. بدا الحاجب ينادي على القضايا: يا مولانا، هذا تاجر كبير وهذا فلاح مسكين، التاجر يطالب بأرض الفلاح خاطر ما خلصش الدين اللي عليه. وقف التاجر كرشه كبيرة ولابس حرير وذهب، وتكلم بصوت عالي ومتكبر: يا سيدي الباي، القانون واضح، الأرض ليا والفلاح وأولاده لازم يخرجوا اليوم. ووقف الفلاح ثيابه مقطعة ووجهه محروق من الشمس، يرعش من الخوف ودموعه على خده: يا سيدي، العام كان جاف والصابة فزدت، لو خذا الأرض نموتوا بالشر بالجوع. في العادة كان الباي يحكم للتاجر طول، خاطر قانون التجار هو اللي يمشي، وخاطر صوت الفلاح كان يوجعله راسه. حس الباي بالغضب يطلع له، حب يعيط يصرخ ويقول: طبق القانون وخلوني نرتاح. لكن في اللحظة اللي حب يوقف فيها بغضب، ضغطت صوابعه داخل الصباط، حس بالليونة، حس بالدفء، حس كأنه يد عم عمار شدت ساقه وقالت له: اركد اركد. الغضب ذاب في لحظة ورجع له الهدوء. سكت الباي مدة طويلة، الناس الكل حبسوا أنفاسهم يستناوا في الحكم. نزل الباي من على العرش درجة درجة، هذه كانت حاجة عمرها ما صارت، الباي ينزل للأرض. مشى الباي بخطوات هادية لين وصل قدام الفلاح، شاف ساقين الفلاح كانوا حافين ومشققين من المشي على الشوك. اتفكر كلام صانع الأحذية، اتفكر الناس الحافية. رفع راسه للتاجر وقال بصوت رخيم يهز القلب: يا تاجر، الأرض أرض ربي والرزق رزق ربي، القانون يقول الحق معاك، لكن الرحمة تقول شيء آخر. نادى الباي على الخازندار: يا خازندار، ادفع دين هالفلاح من خزينتي الخاصة،
وموش أكهو، وليس فقط أعطيه حق زريعة العام الجاي وكسوة لصغاره حتى لين يوقف على ساقيه. بكى الفلاح وطاح يبوس في ساقين الباي، لكن الباي رفعه بيده، لاك بوس ساق مخلوق، بوس الأرض اللي تخدم فيها. وتلفت للناس وقال: من اليوم ما فماش حكم وانا غضبان، وما فماش مظلوم يبات جيعان في بلادي. رجع الباي للعرش وهو يحس انه الصباط في ساقه ولا أخف وأخف، كأنه يطير بيه للسماء. المجلس ضج بالدعاء والزغاريد المكتومة. الفرح بدا يدخل للقلوب كيما دخل لقلب عم عمار في تيك الليلة. ومرت الأيام وتعدت الشهور، وتبدل حال المدينة تبديلة كاملة، كأنه ربي سبحانه نزل عليها طرح بركة. الأرض اللي كانت يابسة وعطشانة رويت بماء المطر وخضارت. السنابل في الحقول طلعت طويلة ومليانة، تتمايل مع النسمة يمين ويسار كيما بحر من الذهب الأصفر. والزيتون، من الزيتون، العام هذاك الزيتونة الوحدة طيحت حمل شجرتين. الزيت كان صافي ويلمع كيما الدمعة، والناس شبعت والحيوط دفات. وأهم حاجة تبدلت هي وجوه الناس. الخوف اللي كان ساكن في عينيهم ذاب واختفى. صار الجار يأمن لجاره، وصار الغني يطل على الفقير من غير ما يطلب منه، خاطر الكل عرفوا إنه الباي بيده يمشي بالعدل. وفي كل صباح كان المشهد يتعاود نفسه. باب القصر العالي يتحل مع شروق الشمس، ويخرج منه حمودة باشا لابس جبة بيضة بسيطة، وفوق راسه شاشية حمراء، وفي ساقيه الصباط المسحور. معادش يخرج بالحراس والسيوف، ولا عاد يركب الكروسة المذهبة، ولا عاد الناس تهرب من طريقه. بالعكس كانوا يستنوه. الصغار يجروا يلعبوا قدامه، والنساء يزغرطوا من وراء المشربيات. كان يمشي بينهم خطوة خطوة. الصباط الأبيض ما كانش يتوسخ أبدا، سبحان الله. رغم الغبرة ورغم الطين كان يبقى نظيف ويلمع، كأنه الأرض بيدها تحترم من يمشي عليها بالحق، فما تمسوش بسوء. وفي يوم من الأيام وقف الباي قدام دكان البلغجية المغلق، الدكان اللي صار مزار. الناس كانت تحط قدام الباب باقات الورد والياسمين ترحما على عم عمار. ريحة الياسمين كانت فابحة في الزقاق الكل. حط الباي يده على القفل القديم وغمض عينيه وتنفس بعمق، كأنه يشحن في روحه من جديد. تذكر كيفاش كان يجي هنا في الظلام يلوج على النوم، وتوا ولا يلوج على يقظة الضمير. تعدى بحذاه شيخ كبير شبيه بعم عمار. وقف الشيخ وقال للباي: يا سيدي وجهك منور اليوم. ابتسم الباي وقال: النور من قلبك يا حاج، قل لي ناقصك شيء؟ ضحك الشيخ وقال: ما نقصنا شيء يا سيدي غير دوام النعمة. صرنا نباتوا بيبان ديارنا محلولة، ما عاد حد يخاف من سارق ولا من ظالم. حتى الكلاب في الشارع بطلت النبيح. المدينة كلها رقدت وارتاحت كيما ارتاحت ساقيك. دمعت عين الباي وكمل طريقه للجامع الكبير. صلى ركعتين شكر وطول في السجود، والبلغة البيضة محطوطة بجنبه تشهد على كل لحظة صدق، وتشهد إنه الحرفة لما تتخالط بالمحبة تصنع معجزات أقوى من السحر. ودارت سنين كيما يدور الرحى، اليوم يجر أخوه والعام يسلم للعام. حمود باشا الشاب القوي صار شيخ كبير، الظهر انحنى قليلا
كيما غصن الزيتون المعمر، واللحية السودة ولت بيضة كيما الثلج، والوجه تعبى بالتجاعيد، كل تجعيدة تحكي حكاية حكم وعدل. ومع كبر الباي كبر معاه الصباط لبيض الناصع، ما عادش بيض كيما ليلة صنعه، الجلد تغير لونه ولا مايل للصفرة القديمة كيما لون ورق المخطوطات، الخيوط الذهبية بهت لونها شوية وما عادتش تلمع بقوة، لكن الصباط زاد جمال على جمال، ولا فيه وقار، ولا فيه هيبة. الباي كان كل ليلة قبل ما يرقد يشد الصباط بين يديه المرتشفين ويمسح عليه بحنان ويكلمه كأنه صاحبه: يا رفيق العمر، تعبت معايا، مشينا سوا في طريق الشوك وفي طريق الورد، وصبرت عليا كيما صبر عليك صانعك. في ليلة من الليالي الباي حس إنه الأجل قرب، حس بتعب خفيف في قلبه، تعب اللي يحب يرتاح الراحة الكبرى. نادى على ولده الكبير ولي العهد، ونادى على كاتب السر. دخلوا الغرفة النوم، لقاوا الباي قاعد على كرسيه والصباط قدامه. الغرفة كانت هادية وريحة العنبر تفوح من كل مكان. تبسم الباي لولده وأشر له يقعد بحذاه. قال الباي بصوت هامس: يا ولدي، الملك لله وحده، وأنا أيامي وفات، خليت لك خزاين معبية وجيش قوي وشعب راضي، لكن عندي وصية وحدة، وصية على هالصباط. استغرب الولد وشاف للصباط القديم المهترئ: صباط يا بابا، نصنع لك 100 غيره من ذهب. ضحك الباي وهز راسه: لا يا ولدي، هذا ما يتعوضش، هذا الصباط فيه سر عم عمار، فيه سر النية الصافية، وهذا السر تربط بروحي أنا، ما ينجمش يلبسه غيري. لو لبسته أنت باش يوجعك، خاطر مقاس روحك غير مقاس روحي. كل واحد فينا لازم يمشي بساقيه ويصنع مجده بتعبه. سكت شوية لياخو نفس وكمل: وصيتي ليكم، نهار اللي تموت الروح وتطلع للسماء، الصباط هذا يدفن معايا، ما يلبسوش حد من بعدي وما يتباعش، خلوه يرتاح معايا تحت التراب، خاطر هو الشاهد الوحيد على خطواتي في الليل لما كنت نخاف نظلم حد. بكال ولد وباس يد بوه: سمعا وطاعة يا مولاي، كلامك سيف على رقابنا. اطمئن الباي ورجع ظهره للتالي وغمض عينيه نص تغميضة. شاف خيال عم عمار يبتسم له في الركنة البعيدة، كأنه يقول له: قربت الراحة يا صاحبنا، قربت. الصباط في ساق الباي بدا يبرد شوية شوية، كأنه يحس ببرودة جسم صاحبنا ويستعد للرحلة الأخيرة، رحلة السكون الأبدي. في صباح مشمس والجو كان ربيع صافي، حمودة باشا حس إنه أدى الأمانة، وحس إنه ظهره اللي حمل هموم المملكة سنين يستحق الراحة، لكن مش راحة الموت، بل راحة الحياة الهادية بعيد على ضجيج الحكم. قرر الباي يعمل حاجة عمرها ما صارت في تاريخ البيات. جمع الوزراء والأعيان وعامة الناس في ساحة القصر الكبيرة المليانة بالنوافير والورد. الناس كانوا مستغربين وفرحانين في نفس الوقت. خرج الباي ماسك يد ولده الشاب، وكان لابس السباط الأبيض العجيب لآخر مرة، وقف قدام الناس والابتسامة مالية وجهه.
ابتسامة واحد خلص دينه وضميره مرتاح. نحى الباي التاج من فوق راسه وحطه فوق راس ولده، وقال له قدام الأشهاد: يا ولدي، التاج مسؤولية، لكن السر الحقيقي مش في التاج. وهنا نحى الباي السباط من ساقيه، بشوية بشوية رفعوا بيديه للسماء. تحت ضوء الشمس السباط القديم المع كأنه مصنوع من ماس، كل شق فيه وكل خيط ذهبي باهت كان يحكي قصة. قال الباي بصوت قوي وهادي: هذا السباط هو اللي علمني المشي، علمني كيفاش نحس بوجع الناس. اليوم أنا ما عدتش محتاجه، خاطر الرحمة صارت في قلبي وفي دمي، ما عادش في ساقي برك. ونادى على كبير القضاة وأمره إنه يحط السباط في صندوق باللور زجاج في وسط قاعة العدل، باش يبقى شاهد الكل حاكم يجي بعده. اللي يحب يحكم بالعدل يشوف هالسباط ويتذكر عمار. بعد المراسيم خرج حمودة باشا من باب القصر الخلفي، لابس ثياب بسيطة كيما الناس العادية، ومشى حافي على الحشيش الأخضر. مشى البستان صغير كان بناه لروحه في طرف المدينة. البستان كان جنة، فيه شجر ليمون وزيتون وياسمين عربي يعبق المكان، فيه ساقية ماء صافية تجري وتعمل صوت يريح الأعصاب. خرير خرير، العصافير تزقزق فوق الأغصان فرحانة بالضيف الجديد. قعد حمودة باشا تحت شجرة زيتون كبيرة ومد ساقيه على العشب الناعم، حس ببرودة الأرض، حس إنه رجع طفل صغير، لا هموم ولا مشاكل ولا خوف. غمض عينيه وتنفس هواء نقي معبي بريحة الزهر. ابتسم ابتسامة عريضة، خاطر عرف إنه الحكاية ما وفاتش، الحكاية توا بدات، حكاية الراحة الأبدية، وهو حي يرزق وسط أهله ووسط بلاده اللي عمرها بالخير. وهكا عاش حمودة باشا بقية حياته في هدوء وسكينة. البستان متاعه كان قطعة من الجنة على الأرض، الشمس كانت دافية تمسح على وجهه كيما يد الأم الحنينة، والنسمة كانت باردة تهز أوراق الشجر بشوية، هس هس، وريحة الياسمين والفل كانت تعبي صدره مع كل نفس طويل. الأيام تعدات تشبه لبعضها في حلاوتها وهدوءها، لا خوف من بكرة ولا ندم على البارح، كل شيء كان في مكانه الصحيح. في بعض الليالي لما كان يقعد وحده تحت ضوء القمر، كان يتفكر الصباط الأبيض اللي محطوط في قاعة الحكم، ويبتسم ابتسامة خفيفة، خاطر عرف إنه السر عمره ما كان في الجلد والخيط ولا في خيوط الذهب اللامعة، السر كان في قلب الراجل اللي صنعه عمار، اللي ما كان يملك من حطام الدنيا شيء، لكن كان يملك كنز القناعة وكنز المحبة، واعطاه من روحه في كل غرزة باش يسعد غيره. الحكاية هذه يا سادة يا كرام مش حكاية ملوك وسلاطين وقصور، هذه حكاية النية الصافية اللي يمشي في هالدنيا بقلب أبيض كيما هاك الصباط، ويتمنى الخير للناس قبل ما يتمناه لروحه. ربي يفرش له طريقه حرير ويبعث له الراحة حتى لو كان نايم على الحصير. وتوا
يا سامع حكايتنا، الوقت اتأخر والليل أرخس دوله على الدنيا الكل. العيون ثقالت والجسم طلب الراحة بعد تعب النهار. خلي هموم اليوم تمشي مع الريح كيما مشات هموم الباي، وخلي قلبك يرتاح كيما ارتاحت المدينة بالعدل. غمض عينيك بشوية وتخيل روحك في بستان الباي تحت شجرة الزيتون المباركة، تسمع في خرير المال بعيد شش شش، وتشم في ريحة الزهر الفايح، وتحس بالسكينة تملى قلبك وروحك. شوية شوية نوم العوافي وأحلام هنية، وتصبحوا على خير وفرح وراحة بال، كيما الفرح اللي صنعه عم عمار في ليلة باردة من ليالي زمان. وفاتت الحكاية والراحة جات في أمان الله.